आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 365 बार सूरह मुज़म्मिल पढ़ना बहुत बड़ा सवाब है। ये महीना सफ़र का महीना है। इस महीने में लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों के अंदर सूरह मुज़म्मिल पढ़ाते हैं। मुख्तलिफ़ मदरसों से बच्चों को बुला के सूरह मुज़म्मिल का विर्द कराते हैं। सूरह मुज़म्मिल लाज़मी कराएँ खैर व बरकत के लिए, और अपने घर में सूरह मुज़म्मिल का विर्द लाज़मी कराएँ और दुआ कराएँ अपने घर के लोगों के लिए और खैर व बरकत के लिए। अल्लाह ताला आपको सबको सूरह मुज़म्मिल रोज़ाना पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। चलें, आपको सूरह मुज़म्मिल बच्चे तिलावत कर रहे हैं, वो सुनाते हैं।
قوم يستكبرون ويحسبون أنهم على ربهم يتقون من فضل الله وأحب الله مستقيم عليه اللهم بها واصبر على ما يقولون يا أيها الناس قم الليل إلا قليلا نصفه ومنه قليلا واتل عليهم في القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إنا ناشئة الليل هي أشد وأقوم قيلا وزمن ونقدمه لله والله يا أيها الإنسان قليلا لا إله إلا أنت إليك قليلا وانزل عليهم أنك لا إله إلا هو فكبر وكيلا واصبر على ما يقولون خير المجد جميلا وزمن والمحتسبين أولي النعمة الله قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيم ونعم ذات وعذابا عليما إنا قادم الأرض والجبال وكانت الجبال كثيرا مهيلا إنا أرسلنا إليكم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب يوم الذي إنه عليم ألا يعلم من خلق والذي جعل لكم سبلا في ملائكته في السماء يرسل عليكم حسنا فتتعلم ولقد كذبت الذين أولم يروا إلى الذي فوق الصافات يوم يكبر ما ينصرون إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو في حضره أمن هذا الذي يتركه من مرسل بدلا أفمن يمشي مكبا على وجهه أمن يمشي صمتا على التكبير قل الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار قليلا ما تتقون قل والذي ذرأكم في الأرض فيقول متى هذا وعد كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما تعلموا الشرك سيأخذ الذين كفروا هذا الذي كنتم فيه ولا رأيت منكم على قدر الله ومن علينا من يمشي الكافرين من أرسال قل الرحمن علمنا بالوارث وقد أخذ يعلم قل أرأيتم إن أصبح معكم قولا فمن يأتيكم بماء معين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطر ثم ارجع البصر مرتين من خلقه البصر ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا من كل شيء وعدنا وللذين كفروا بربهم يعملون بئس المصير إذا رجعوا سميع الله شريك كلما الكرسي يخرج سالم حسنة وعلم قالوا بلى أخذت على فكذبوا وقلنا نكسروا بواهم فاعترفوا بذنبهم فسوقوا فليسألوا إن الذين يخشون ربهم مغفرة وأسروا قولهم وبذنبهم عليم ألا يعلم من خلقه هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا تمشوا في بلادها وكل ألم يروا ملك السماء أن يرسل عليكم عذابا ولقد كذب الذين معه أولم يروا كيف الصافات ويكبر ما يمسكون إنه بكل شيء بصير السماء وينصت به أولئك إن هذه للذكرى فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا قولوا المتاع الولد وإنما عند الله وإننا فلما
شيء بعيد تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن فارجع البصر ارجع البصر هل ينظر البصر خاسئا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها شياطين والذين كفروا بربهم عذاب كانوا بئس المصير اذا انقذنا سميع لها شهيدا وهي تكاد تميل من الغيظ كلما القي فيها قال سابقا قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. یا اللہ یا رحمان یا رحیم جو کچھ کلام کیا یا اللہ سورہ مزمل کا سوال اتفاق تعالیٰ میں قبول و مقبول فرما. آمین. یا اللہ ان کا سوال حضور علیہ السلام کے توسل سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اس مرتے دن تک جتنے مسلمان آئے گئے تمام کے ارواح کو عیسائی سوال پیش کرتے قبول و مقبول فرما. آمین. یا اللہ بالخصوص اہل خانہ میں سے جتنے بھی اس فانی دنیا سے جا چکے تمام کے ارواح کو عیسائی سوال پیش کرتے قبول و مقبول فرما. آمین. یا اللہ ان کی ملا حساب مغفرت فرما. آمین. یا اللہ ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. آمین. یا اللہ ان کے گناہ بڑے اعمال نامے نیکی میں تبدیل فرما دے. آمین. یا اللہ ہمیں بھی آخرت کی تیاریوں کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ اس وقت میں پڑھنا پڑھانا اس گھر کے اندر کاروبار میں روزی رزق میں برکت کا سبب عطا فرما. آمین. یا اللہ دکھ پریشانی مصیبتیں سب دور فرما. آمین. حسد میں حسد ظالم سے محفوظ فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.